كيسرقوا الحوانت ديال خوتهم المغاربه. المغاربة اللي كيبيعوا الكارو وكيكميو كيعاونوا الاقتصاد ديال فرنسا، وحتى هما كيتحسبوا خونه. دخلوا مولاي ادريس بسلاحهم وصبابطهم، خرجوا منه جوج علماء كانوا معتصمين. هذاك الضريح ممنوع يدخل له شي واحد من غير المسلمين. دخلوا عليهم حتى القبو وشبعوهم عصا، خرجوهم بالضرب والركيل. الفرنسيس ما كيوقروا حتى شي حاجة. اش كنتسناو؟ يلا صحنا نمشيو نحرقوا لهم الكنيسة ديالهم. نخلطوش الامور الاخوان، حنا ماشي ارهابيين، بالعكس خصنا نكونوا السواعد المسلحة لدوك الائمة اللي كيفتيو في التهامي اللي كيدعي لبن عرفه. حتى دابا ما خلاوناش اختيار، ولينا عارفين مزيان باش غنبداو. ندوزو للتصويت.